شكرا للشاعرة كولالا أبدعتي. نعم العلي ونعم الاسم واللقب، يا من به يشرئبه الأصل والنسب. رحبوا معي بالشاعر علي السلمي. شكرا جزيلا للأستاذة حنان شرارة، أوصيتها بأن تختصر في التقديم فشكرا لها. حقيقة أرحب بكم أجمل ترحيب باسمي شخصيا وباسم المركز العربي الأمريكي للثقافة والفنون، وأعدكم دائما أن أكون الشاعر الذي يلتزم بالوقت. لن أطول فيديو اللي باليوتيوب 7 دقائق، 13 دقائق جاي. لأول مرة في هذا المنتدى بعد 2.5 عامين سأخذكم في رحلة في أفق الحسين. قد حار كل الناس في أسرارك، ميت تنير الكون من أنوارك. قد حار كل الناس في أسرارك، ميت تضيء الكون من أنوارك. بدم الشهادة قد أنرت حياتنا، أنهيت ليل قلوبنا بنهارك. بيمينك الحسنى تصوغ مجرة، ورسمت أفقا مبهرا بيسارك. لتطوف حولك في الطفوف، وسعيها بين الجراح ونسفك المتبارك. حولت صحراء الحقيقة جنة، وتعطر الملكوت من أزهارك. أعطيت طفلا للسماء، ودماؤه صعدت توحد ربها وتبارك. حتى النساء جاءت تقدم ولدها كيما تواسي فاطما وتشارك. أما البنون تقطعت أوصالهم، كانوا كأقمار هوت بجوارك. لك صحبة لا يأبهون بموتهم، هم آمنوا، هم سلموا لقرارك. لم يرحلوا نحو الضياع، وفضلوا إسقاء قفر الروح من أنهارك. وأتوا لوادي كربلاء، ومرادهم أن يصبحوا في الطف من أنصارك. فمضوا كواكب للهدى وضاءة، يتعاقبون على الردى ومدارك. يا صاحب الرأس المضمخ بالدماء، قلبي سقيم والشفا بمزارك. قلبي به كل الهموم تجمعت، وأتى يهم اليوم في إخبارك. يشكو جحيم البعد من طول النوى، قل لي متى سنكون من زوارك. ومتى نجيء لكربلاء يا سيدي، نتلو كتاب العشق في أسفارك. نتلو كتاب العشق في أسفارك. ولأن الحسين علمني كيف أوازن بين الحياة والموت، وبين الحزن والفرح، فأريكم بعض الفرح. عدت إلى مقاعد الدراسة بعد تخرج طال أكثر من 17 عام، والذي درس في سوريا يدرك تماما أسماء المواد التي ندرسها في سوريا، منها الرياضيات واللغة العربية والتربية القومية والوطنية والتربية، وأيضا التربية الدينية وغيرها. فكل هذه المواد أصبحت ملهمة من مادة الرياضيات. إن شاء الله الله يهدي الأستاذ باشر علي بركوز ونجحني. عند خروجي من الصف لمعت هذه الفكرة. قد كنت في كل العلوم ذكيا، واليوم لا يبدو علي ذكاؤه. علم الحساب
لقد نسيت أصوله وتبخرت في عقلي الكيمياء، حتى اللغات لقد نسيت حروفها والفن والأحياء والتاريخ والأحياء، لا لم يعد عقلي يطيق دراسة عبثت به وبشكله الفيزياء. وأضعت جغرافية الوطن الذي في أرضه كم دمر الأعداء، لم أحص ما قتل الحنين بداخلي لا يرتقي لحسابه الإحصاء. قوميتي صارت علي كلعنة، والسر فيما يفعل اللعناء، والدين أخشى أن أبوح باسمه، فالبعض للدين الحنيف أساء. أبراج حظي في المنافي ضيعت، لا الحوت لا السرطان لا الجوزاء، والقوس يرمي عقربي، لون العقرب، والقوس يرمي عقربي بسهامه، قد حطمت ميزانه العذراء. ماذا أقول، ماذا أقول وأختشي بوحا بما في القلب، تحكم أحرفي الأرزاء، حتى إذا شئت التغزل شاعرا أخشى بأن تختالني حواء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.